عسلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون بيساني. كالعادة والعويد نجيكم بغوسيت بنة على بنة. توا لي فيت دو فان داني، راس العام قرب، نحضروا مع بعضنا بوش، ومش نابورت كيل بوش اليوم بالنوازيت بالبخاليني وبالزرير سادة، أي شيء كبير والبنة تدوخ. أول مرة تتفرجوا في الفيديو متاعي اكتيفي الجرس واعملوا ابوني باش يوصلكم ديما جديدي، ومن غير ما نواسيكم عاد على قد البنة على قد التشجيع الهوني، وعلى الانستغرام زيدا شيوات دو سنة. الغوسيت متاعنا فيها بليزيور ايتاب، سهلتهم لكم بسطتهم لكم. لا غوسيت سهلة ماهلة، جوست تبعوا لي زيتاب من الاول للاخر. يلا بينا. اول حاجه باش نحضروا اللانسير نتاعنا. دونك فوستو موس بالفاني. الموس بالفاني نتاعنا باش نستحقوا لها الفاني باش ناخذها لهوني سو فورم دو ساشي دو سكر فانيي اي دو فاني ليكيد. ساشي نتاعي فيه 7.5 غرامات، 7.5 غرام دو سكر فانيي. باش ناخذوا معاهم لهوني 25 غرام دو سكر، 25 غرام سكر. باش نستحقوا لهوني التوتال الكريم ليكيد عندي 165 غرام. 165 لهوني باش نخليوها على الشيره، وباش نستحقوا تو سويت لهوني 30 غرام. دونك تقسموها، تاخذوا 30 غرام تحطوها على الشيره وتخليو 135 الاخرين على الشيره. باش نستحقوا لهنا شطر ورقه جيلاتين، تلقاوها موجوده في عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات الكل. دونك اون دومي فوي دو جيلاتين. الفوي دو جيلاتين نتاعي توزن 3 غرام. دونك تاخذوا شطر معناها 1 غرام ادمي كان باش تقيسوا دونك بالميزان. وهوني باش ناخذ ماسكاربون 15 غرام. بروميير ايتاب باش نحطوا لهوني 30 غرام نتاع الكريم ليكيد في كاسرونه، باش نزيدوا عليه لهوني السكر نتاعنا. نزيدوهم السكر فانيي et en place la demi-feuille de gélatine في الماء الهوني باش تتنفخ. داكوغ. زيت لاغوم فاني والهوني باش نخلط الهوني حتى لين يذوب السكر مليح في الكريمه وتغلي حتى لين تغلي. en dehors du feu باش نزيدو توا الجيلاتين نتاعنا، ونزيدو الجيلاتين ونخلطو مدامي سخونه. باهي توا دون ان اوتر ريسيبيون باش نحطو الكريم ليكيد اللي فضلت لنا لي 135 غرام، الماسكاربون باش نزيدو عليه الميلونج نتاعنا. هوب باش نركضوا توا فيلم اليمونتير، وباش نخليوها ترتاح في الفريجيدير 3 سوايع على الاقل، ومن بعد باش نركضوها اون شونتي. نرجعوا توا للكريمه نتاعنا 3 زور ابري. شوفوا محليها البول نتاعي والفوي براتهم مليح في الكونجيلاتور. توا باش نركضوها اون شونتي. شوفوا كيفاش تبدا كريموز مانيفيك على الاخر. عز شونتي تنجموا تعملوها. توا باش نركضوها. سي بارتي. حتى نتحصلوا على اون بيل شانتيي بيان فيرم. ركزوا لي على هكا البنه. اعز ما تنجموا تعملوا في ان غاتو بنه على بنه. هذه تحضروها لافي بور لو لوندمان باش تربحوا الوقت. 10 مينوت دو بريباراسيون هي جوست لو طون داتونت نتاعها باش تنجموا تركضوها. سينون كانكم مزروبين وتحبوا تعملوا كل شيء فرد نهار، تحطوها في الكونجيلاتور ترتاح بالباهي ومن بعد تخرجوها ما تكون بارده كومبليتمون. نتعداو توا البريباراسيون نتاع البسكوي نتاعنا اباز دو نوازيت. البفريوه بنه على بنه، فيه شويه وزنين، اما باش نحطوهم الكل من بعض ونخلطوهم. راهو ياسر ساهل. اول حاجه باش ناخذ هوني سكر رو. انا هوني حطيت 80 غرام دو سكر رو من 84 غرام سكر قصب. كان ما عندكمش عوضوه بسكر ابيض عادي، يا با سوسي. باش نزيدوهم هوني 137 غرام دو نوازيت، 137 غرام معاهم 2 بلون دو اللي هما زوز ابيض عظم، 4 جون دو اللي هوني 4 اصفر عظم، 36 غرام دو سكر غلاس، 36 غرام سكر محوى، 30 غرام دو كريم ليكيد اللي هي 30 غرام كريمه تكون سائله، 128 غرام زبده ذايبه دونك 128 غرام دو بور دونك فوندو، 3 كار نتاع باكو الخميره نتاع الحلويات. باكويا يهز 15 غرام دونك تاخذوا 3 ارباع الزواج. 67.5 غرام دو فارين دونك هوني عندنا 67.5 غرام فارينه. هذوما الكل باش نخلطوهم مع بعضهم راهم او ميم طون. باهي شنو اللي باش نحضروا وحده؟ باش نحضروا هوني لي بلون دو. خديت 4 عظمات، 4 ابيض عظم ونص، راهو 4 ونص، دونك 4 بلون دو ادمي. هذوما باش نحطوهم دو كوتي.
معاهم 23 غرام دو سكر رو 23 غرام سكر قصب. ثم بعد عملية سهلة ماهلة. أول حاجة باش نخلطوا لي زانغريديون الكل. هذا ما يطلبش الفرينة، السكر قليل، البودر دو نوازيت، السكر هذا. دونك لا باش تبيض تحطوا شو اسمه العظم والسكر وحدهم لا حتى شيء. زدت هوني الخميرة باش نخلطهم هكا مع بعضهم رابيدو. باش نزيدون هوني اب الكريم العظم وابيض العظم. بيان سور الابيض العظم اللي زدته راهو الابيض العظم اللي قلت لكم من الاول لي دو بلون دو راهو مهمش الاربعه عظمات ونص اوردروا هذوما مازالوا. دونك هذوما باش نخلطوهم مليح مليح. باش نزيدهم الزبده تو سامبلومون. اسهلش من هكا، ساهل ماهل. اون ريزيرف دو كوتي. وتوا باش نركضوا الابيض نتاع العظم نتاعنا جوستومون رانا جيناه اون نيج. باش نركضوا اون نيج وباش نزيدوا له السكر رو على 3 مرات. المره الاولى نزيدوا الثانيه ونكملوا الثالثه دو لا ميم مانيير. العظم نتاعنا ما لازمش يكون بيان سيري، نحبوه هكايا بيان موسو هكا باهي. ريتوها لازمش يكون مكبوس برشا. فوالا باش ناخذ منه شويه اي اون فا ديتوندر هوني البات نتاعنا. داكور مش الكل. ومن بعد باش نزيدو لو ريست. حطيت 3 مغارف هنا هونيا. وتوا باش نكمل لو ريست كالعاده ولا تقطعنا عاده نخلطوا هكايا. دونك العظم نتاعنا رد بالكم ما لازمش تطيحوه. دونك ديما نهزو هكايا من اللوطه ونحنا هكايا في الوسط حتى لين تتخلط مليح مليح مليح. باش نكملوا له هوني اون بانسيت سيل. شقاولكم في الغابيديتي ابن واسهل بيسكويت. هوني خديت المول نتاعي طولو 30 سنتيمتر وباش نحط في وسطو الميلونج نتاعنا. لاباري نتاعنا قبل ما نحطوه تحطوا بيان سور شويه زبده في المول تدهنوها وتحطوا لها شويه فارينه. Allez, direction le four 180 degrés pendant 20 à 22 minutes. Donc الفور يسخنتو على 180 درجة وباش يقعد من 20 إلى 22 دقيقة. نجيو توا للقسان نتاع البسكوي نتاعنا. المول نتاعي نتاع البوش كبرو 30 سنتيمتر. كيف كيف هوني اخترت اللونغور نتاع المول نتاعي نتاع الكيك 30 سنتيمتر كيف كيف. مانيش باش نخليوه 30 سنتيمتر. نحنا باش نحاولوا نقصوا منه 5 سنتي من فوق ومن اللوطه، 5 سنتي على جناب. علاش نحبوه يدخل في الموس من بعد وتبدا هي على جناب دايره بيه مش هو مغطي كومبليتمون. داكور من فوق زي كيف كيف باش نحيو هوني حكايه سنتي باش نقصوا شويه في العلو نتاعو. انا باش ناخذ سكينه طويله. دونك هذيا باش نحاول نعملوا بها نفس هي بيدها معناها تمشيوها هكا ما تطلعوش وتعبتوا باش تبدا القصه باهيه ومزيانه. اوتر استوس اللي يخاف يغلط يقمر من هوني يرشمها هوني يرشمها من الشيله الاخرى ويقص على روحه. تاك هكايا قصه واحده. فوالا دونك هوني انا خديت السكينه على خاطر ظهر لي الجناب يابس. دونك نيزيتي با استعملوا السكينه نتاع الخبز. باش نحيو هذه البارتي الفوقانيه. تاك شوفوا البسكوي نتاعنا محلاه ما شاء الله. باش تحفف لهنا لجناب. بسم الله. فوالا كيف كيف. دونك على الجناب زيد كيف كيف من هون. دونك فوالا قصيته وحففته دونك على الجناب من فوق ومن اللوطه وعندنا ان بسكوي. شوفوا المولو ما شاء الله. دونك بنه على بنه. وما نحكي لكمش على ريحه النوازات مانيفيك. يلا نواصلوا توا بتحضير البخاليني. حاجه ياسر ياسر بنينه مع المطعم نتاع الموس اللي بالزرير باش تعطينا حاجه جوست واو. باش نعملوا 100% الهوني بفريوه نتاعي 200 غرام بفريوه حمرتها بالباهي راهو. ماهيش باش نقشرها الكل باش نخلي بارتي منها بقشوره خاطر علاش نحبوا يجي لونه غامق باش يعطي لون مزيان. مع الهوني خديت 134 غرام دو سكر و34 غرام باش ناخذ 34 غرام دو 34 غرام ماء. هذوما توا باش نطيبهم 116 دوغري باش نكمل. دونك نطيب السكر نتاعي نزيد البفريوه نكملوا نحركوا وبيان سور بعد تطرحوها على بابي نرحيوها. سهله ماله العمليه الكل باش تضرب 7 دقائق. اول حاجه لا كويسون 116 دوغري. الهوني توا باش نزيدوا الفيكه ونقعدوا نحركوا فيها.
باش تعمل هكا كيما السكر الابيض ما فما حتى مشكله، تقعدوا تخلطوا حتى لين السكر يولي يحمر ويولي كيما العسل. فوالا الهوني خرجته وطرحته على البابيي، لازم تطرحوه. دونك الهوني باش يجينا من لونه يسر يسر مزيان، خاطر خلينا طرف القشره هذيك الفا فا لا ديفير. اونتر طون الفيكه نتاعي هايثه الهوني في البول نتاع الغوبو وباش نرحيوها تو سويت. بيان سور اللي يحب يعمل لوز وبفريوه سي بوسيبل، تحبوا تزيدوا لوز احمر توليو تعملوا 2 تيير دونك بفريوه و 1 تيير لوز. ترحيوها حتى لين تقرز زيتها راهو. فوالا حتى لين يولي عندكم تشوفوا التكستور نتاعو يولي جيري هكايا يقرز زيتو، وقتها اون ان تري بون براليني بنه على بنه. هذه شوفوا كيفاش الكولور نتاعو محلاها، على خاطر خلينا جوستومون شويه من القشور نتاع البفريوه. بيان سور كان ما تحبوش تنحيوهم الكل يا با سوسي. باش نحطوها توا في البوشا دوي مع الدوي هذايا تاع المكارون. توا سي تري سامبل باش نعملو هكايا. بسم الله زوز خطوط. On chasse les bulles d'air. Hop, on camelo. Voilà. Kif kif. De l'autre côté, on va débiler comme نفس النزل. Et voilà. Donc عملنا لهون الخطوط. باش نزينو بالبراليني. كيف البراليني حطيتو لهوني في البوشا دوي، ما حطيتش دوي دونك جوست نقبتها لهوني شويه بركه. اي اون فا فير هكا دي بتيت بريسيون. بسم الله. نحكي لكم شي على الريحه ما شاء الله، بنه على بنه، نقربوش ياسر من الجنابه. هيا شقالكم فيها البنه ما شاء الله. هذه بتاو باش ندخلوها للكونجيلاتور ترتاح حتى لين تبرد كومبليتمون وتيبس كومبليتمون. دونك تعملوها او موان الصباح ومن بعد باش نستحقوها في الليل، ولا تخدموها في الليل ونستحقوها من الغدوه. مازالت لنا كان الكريمه نتاع الزرير بنا وكملنا. نتعداو توا للكروستيون نتاعنا. شنو باش نستحقوا له؟ اول حاجه الهوني خديت البات نتاع الزرير اللي هو البات نتاع بفريوه وجلجلين، دونك رحيتهم مع بعضهم 2 تيير بفريوه 1 تيير جلجلين. دونك نحبوا جوست مطعم الزرير البنين. خديت الهوني 150 غرام البات نتاع الزرير، 20 غرام زبده ذيب، 6 كعبات الهوني كريب دونتيل. اللي باش يسالوني شنو هي الكريب دونتيل هي واختياري على الاخر باش ناخذ الهوني مغرفه من البات اتارتيني بتكون بالشوكولا بلون. اوتر مارك بيرتينونت انا علاش زدت البات اتارتيني هذيا؟ على خاطر البات نتاع الزرير نتاعنا ماهيش سكري، دونك هذيك بور ابورتي دو سكر باش نحليو بها شويه البات. سني با نيسيسير على خاطر نجمو هي بيعتها بنينه معناها احنا جوست باش نزيدو نبنوها شويه. اللي مش باش يستعمل البات نتاع الزرير ينجم يستعمل البراليني بطبيعته سكري. واللي ما عندوش نجم بيان سور كان يحب يستعمل البات نتاع الزرير كيف انا اليوم ينجم يزيد جوست يجي شويه سكر غلاس راهو يخليها هكاك معناها من غير سكر، يزيد شويه سكر غلاس. لو ريزولتا اي فا اتر امبيكابل والحلاوه تكون بارفيت. نكملوا في لي ريمارك. توا هذه باش نطرحوها توا اونتر دو فوي دو كويسون بالقلقال. لازم تطرحوها في العرض نتاع البسكوي نتاعنا اللي خدمناه داكور، ولا ويفيه شويه باش من بعد طرحتها هوني على البابي كويسون اونتر دو بابي كويسون وزدتها هوني ضربه بالقلقال باش تكون ليبيسور بارتو باغي. عملتها وافيه راه وين العرض نتاع البسكوي نتاعي 6 سنتيمتر، عملت لهوني 9 سنتيمتر باش من بعد نجم نقص على راحتي. اون فوا دخلناها توا الكونجيلاتور على الاقل ساعه ونص من زمان، لازم تشد روحها بالباهي باش نقصوها. وهذه باش نحطوها في الاخر بالكل، هي الفينيش اللي باش نسكروا بها البوش. On attaque توا la préparation de la mousse. الموس نتاعنا هذه بنه على بنه ما عادش باش تبدلوها. شنو فيها؟ هما كيلكو انغريديون هكايا جوست توسعوا بينكم جوست توزنوا، اما سهله ماهله ما فيها حتى شيء. الهوني عندي الكريم ليكيد قايت لكم في المقادير، عندنا 219 لهنا في الفير الصغير، وعندي 350 غرام في الفير معاهم 7 وريق جيلاتين، 3 فصوص ونص اصفر اعظم،
61 grammes de chocolat blanc. نسحقوا الجلوكوز 24,5 غرام دو جلوكوز 24 غرام ونص. باش نسحقوا هوني البودغ نتاع الحليب دونك لي اون بودغ 35 غرام لي اون بودغ اللي ما عندوش. نحنا لي اون بودغ باش نزيدوا لهنا الماء معناها وكل عندي دونك قسط الماء 105 غرامات ماء. اللي ما عندوش لي اون بودغ يخلط 105 غرام دو لي تو سامبلومون. ونهوني باش نزيد 297 غرام ابوبري دو براليني. enfin 7 فسوس عظم 7 جون دو. هذوما لي زانغريديون نتاعنا. اول حاجه اون فا هيدراتي لهوني الجيلاتين نتاعنا دونك هذه باش نخليوها ترتاح. هوب نرجعوا لها. ثاني حاجه باش ناخذ توا لي 219 غرام نتاع الكريم ليكيد دونك الكونتيتي الصغيره مع لي 3 جون اي دمي هذوما نتاع العظم وباش نخدموا مع بعضنا اون كريم. نحطو في كاسرونه باش نسخنوا الكريم نتاعنا. نخلطوا عصفة العظم بالباهي اي اون فا فيرسي شويه من الكريم نتاعنا. هذه توا باش نرجعوها مع بقيه الكريم وباش نطيبوها كيما الكريم انجليز على نار هاديه. باش نستعملوا الترمومتر وباش نقيسوا لها ما لازمهاش تفوت ال 83 دوغري. اللي ما عندوش ترمومتر لازمها الناب لا كويير هكا. نسخنوا هوني الشوكولاته البيضاء نتاعنا ونصبوا عليها الكريمه نتاعنا الكل ونزيدوها البراليني. يا سلام. باش نزيدوها هوني الجيلاتين نتاعنا اي اون غا تو ميكسي. on obtient الهوني une bonne crème. شوفوا محلاها التكستور نتاعها بنه على بنه. نحكي لكمش على الريحه نتاع البفريوه والساهله. هاي ديرنيير ايتاب للكريمه هذيك اللي حضرناها باش نزيدوها توا السبايون والشانتيي. السبايون شنو هو؟ ساهل ماهل باش نخدموه بالعظم بالماء بالجلوكوز وبالليون بودغ كالعاده ولا قطعنا عاده معايا كل شيء ساهل وبنين. يلا باش نخلطوا كل شيء مع بعضه اون ريان افير. باش نزيدوا الماء هب بسم الله مع العظم البودغ دو لي كمات الجلوكوز باش نحركوا. هذا باش نطيبوه توا على البان ماري دونك باش نحطوا له صحفه هذه نحطوا تحتها الماء السخون ونقعدوا نحركوا. لازم التمبيراتور نتاعو توصل ل 70 درجه جوسكا 70 دوغري. اون فا با البورتي ا ايبوليسيون دونك تثبتوا مليح في التمبيراتور. تاخذوا ترمومتر وتقيسوا 70 دوغري vous arrêtez la cuisson. دونك فوالا باش نحطوه في البان ماري. علي ونستناوها توا توصل للتمبيراتور سويتي ونكملوا نركضوا اون دور دو فو. اون دور دو بان ماري بعدتو على النار ماهوش في البان ماري باش نركضوا حتى لين il triple voire il quadruple de volume. فوالا هاهي الا تريبلي دو فوليوم. شوفوا كيفاش محلاها تبدا اكسلونتيسيم. توا باش نركضوا الكريمه اللي فضلت لنا اون شانتيي وحضرت. اخر حاجه باش نركض توا الكريم نتاعي اللي فضلت اون شانتيي. البول نتاعي كالعاده بارد والفوي بارد كانوا في الكونجيلاتور. فوالا الهوني سي بون شانتيي نتاعنا الا بيان بري دونك الامور 5 sur 5. نو 3 كريم حضروا دونك الهوني عندنا الموس نتاعنا ديجا حاضره نتاع البراليني معها هوني الشانتيي بيان فيرم ومعها الهوني السبايون. اش باش نبداو؟ باش نبداو نخلطوا. اول حاجه اون فا ديتوندر هذيا بشويه كريم شانتيي. ما لازمش نطيحوا الفوليوم نتاع الشانتيي دونك اون y va doucement. ensuite باش نزيدو السبايون. فوالا نكملوا لهوني نهزو بشويه بشويه ونزيدو بقيه الكريم توا الشانتيي كامله وبتيتا بتي انا باش نزيدها وهكايا نخلطوا من لوطا للفوق ما نكسروش الكريمه نتاعنا. هكريتو العمليه سهله ماهله بالحق معناها لي 3 كريم سون تري فاسيل ا فير وصدقوني البنه ما نحكي لكمش على ريحه النوازيت واللونكتيوزيتي يا سلام. فوالا ونكملوا نحركوا حتى نتحصلوا على اون موس بيان ايري.
المونتاج اول حاجه باش ناخذوا المول نتاعنا تنجموا تاخذوا ان مول كيفينا هكايا ولا تنجموا تاخذوا ان مول اون سيليكون كان خديتوا ان مول اون سيليكون ما تسحقوش تحطوا البابي غيتار اللي حطيتو انا توا هذايا تلقاوه عند اللي يبيعوا لوازم الحلو الكل اللي تخدم عليه الشوكولا كيف كيف علاش سي بور فاسيليتي لو ديمولاج بار لا سويت خاطر ماهوش اون سيليكون داكور دونك هذايا جوست استوس من بعد لي ديمولاج سينون ديمولاج تنقول لكم شنو هما لي استوس بار لا سويت نبداو المونتاج نتاعنا بالموس بحال عبيناها هكايا. الوغ ديتاي مهم ياسر يفور هوني تعذروا اسكو فما دي بولدير والا لا ما لازم يكون حتى بولدير من اللوطه تعمل عليها طلع على جناب ومن توا اون فا بلاسي لانسيراسيو هوني في الوسط وباش ننزلوا عليها حتى تطلع الكريمه على الجناب ونطرحوا عليها هوني الكريمه نتاعنا دونك نستويوها على جنابه الهوني استويتها بالباهي وتوا باش نلصقوا عليها اخر كالكاغي اللي حضرناه الهوني قصيته اون فوا قعد في الفريجيدير ساعه او مينيموم وقصيته قد الكبر نتاع المول نتاعي ناقص شويه الهوني سي بون جلي بلاسي وباش ننزلوا عليه نستويوها وهذه باش نخليوها ترتاح ليله كامله في الفريجيدير قبل ما نعملوا لها الكلاصاج. Allez, toute dernière ligne droite توا باش نحضروا الكلاصاج باش تبدا البوش نتاعنا مزيانه وتلمع. شنو فيه باش نستعمل فيه الشوكولا بلون والشوكولا اولي تنجموا بيان سور تعوضوا لي دو كونتيتي كلهم بالشوكولا اولي والا شوكولا نوار والا شوكولا بلون كيما تحبوا نتوما. انا شخديت 170 شوكولا الهوني اولي 170 غرام شوكولاته بالحليب وخديت معاهم الهوني 80 غرام شوكولاته بيضاء 80 غرام دو شوكولا باش نزيدوهم الهوني خديت الماء 134 غرام دو معناها 134 غرام ماء الهوني عندي 40 غرام نوازيت مرحيه حتى قررت زيتها كالعاده قشرته وشطر الاخر خليته بلاش قشور دونك 40 غرام دو بات دو نوازيت الهوني باش نستحقوا 250 غرام دو سكر سمول 250 غرام سكر باش نستحقوا الهوني لي كونسونطري نون سكري ناكد لي كونسونطري ما يكونش حلو وباش ناخذ 165 غرام دو لي كونسونطري نون سكري 165 غرام حليب مركز ما يكونش حلو الهوني باش ناخذوا دي فوي دو جيلاتين دونك 6 فوي دو جيلاتين الكل فوي نتاعي توزن 3 غرام à peu près باش ناخذ معاهم 250 غرام جلوكوز دونك 6 ورقات جيلاتين و250 غرام جلوكوز 250 غرام دو جلوكوز والامور 5 sur 5 première étape باش نخلطوا السكر نتاعنا مع الماء dans un bol باش نحط لهوني لي دو شوكولا باش نزيدهم اللي هوني كونسونطري نون سكري النوازيت باش نسخنوا السيروم تاعنا حتى لين يغلي à 103 دوغري دونك باش نحط فيه انا هذه الصوند à 103 دوغري نوقفوا الكويسون هذا توا باش نصبوا بسم الله فوق الخليط الاخر فوالا ونكملوا معاهم الجيلاتين المعصوره هذا ساهل ماهل ويحضر في درج من زمان حاجه مهمه ياسر كي باش نركضوا لهوني ما تهزوش وتهبطوا الميكسور نتاعكم باش ما تدخلوش لي بول الكلاصاج نتاعنا احضر هذه باش نخليوه توا يبرد حتى يوصل 28 دوغري وقتها نجموا نستعملوه دونك تخليوه هذايا تحضروا ساعتين قبل ساعتين ونص 3 سوايع كان نلزم ان توكا ما لازموش تيح تمبيراتور على 28 وما لازمش يكون اسخن من 28 كانوا اسخن من 28 تستناو كانوا اقل من 28 تسخنوه شويه في الباماري انا بور لانستون il est à 53 دوغري دونك باش نستنى وتغلفوا بالبابي سيلوفان تعطيوه هكايا او كونتاكت يبدا يلصق فيه البوش نتاعنا خرجناها من الكونجيلاتور جلي ديمولي فاسيلمون كان لقيتو صعوبه في الديمولاج تعملوها ضربه بالسي شوفو وتخرج ترانكيلمون الهوني الكلاصاج نتاعي الى 28 دوغري دونك تو سويت باش نصفيه وقبل ما نقد فيه داكور بسم الله تاك علاش نصفيوها على خاطر ما تنساوش حاطينها في وسطها نحنا بات نتاع نوازيت ثم يشتروا نوازيت صغار نحنا ما نشوفوهمش ما يتعداو من بعد ما يعطيوناش لقه مزيانه اي اوتر شوز بيان سور فماش دي بولدير اون فا لي شاسي شوفوها ما شاء الله دونك 5 sur 5
باهي أستيوس الهوني للزينة باش نحبوا نحطوا الهوني على جناب شوية بفريوة دونك تهزوها ديليكاتمون زوز سكيكن ولا دخلوا ديكم مونتر لي الغري معناها وتحطوها الهوني ولا بلاسين حتى دو موغ ليسونسيال دو لا ميم هوتور باش نجموا اون بو اكسيدي الهوني للجناب ونجموا نزينوها كوريكتومون. انا باش نزين الهوني بدي نوازيت كونكاسي دونك جو فيغ سا تاكيتو اسهل برشا وتكملوا لوبيراسيون. البوش متاعنا حضرت ما شاء الله بنة على بنة زينتها انا بالشوكولا الشوكولا هذيك اللي تشوفوا فيها على جناب واللي من فوق ذوبتها ما زدتها حتى شيء طرحتها على بابي جيتار دونك سبيسيال هو للشوكولاته تنجموا تشريو وتستعملوه في برشا حاجات ومن بعد قبل هي ما تيبس في الفريجيدير تفرموها الفورمه اللي تحبوها نتوما وتزينوا بها رشيت هذا كيف كيف بهذوكم لي بايات كوميستيبل بنة على بنة. نحكيكمش على البنة اللي فيه ريتو فوستو بلوزيوغ ايتاب سيرت تقسموهم على برشا نيامات نجمو تعملوا -3 -2 -1 وجي هذيك تزينوا فيه. ننصحكم فوزيتالي سور بلوزيوغ جورني كل مرة تعملوا حاجة ما تفيقوش بيه وكل ايتاب هاكم ريتوها سهلة ماهلة والمذاق أكثر من رائع. عجبتكم نستنى برشا برشا تشجيع على قد البنة على قد تشجيع الهوني وعلى الانستغرام زيدا شيوات دو ثناء وما تنساش مع شيوات تفنن وتبنن مع اللي غورمي. سلام يا سلام عيش ديما أحلى وأبدا الأوقات.